حلوة هاي؟ شو هالحلوة هاي؟ كذا. يا الله شو بتشبهي مرتي؟ ما تاخذيني يعني. شو الاسم؟ غولا. غولا؟ حتى اسمك كمان بيشبهها؟ ما تعبت من الحكي؟ مش معقول، حتى نبرة صوتك نفس نبرة صوتك. مش رح تفهم وتسكر تمك؟ ما تؤاخذيني، مش معقول، أنا شفت شبه بس هالقد ما شفت، حتى بتشبهيها بلسانها اللي 24 فراش. شو بدك هلا؟ شو بدك؟ ما بدي شيء حبيبتي، ما بدي شيء، ما تعيطي، أنا بدي مرتي. مو أنا شو؟ ما أنا مرتك. لا أنت مش مرتي حبيبتي، أنا مرتي عقلاتها كبار وشعراتها سود. يعني كل هالتمثيلية، كل هالتمثيلية لأني غيرت لون شعري بس؟ بالتفاهم حبيبتي، خلينا نتفاهم، أو بس تبلش الست تغير لون شعرها، بتصير تفكر تغير جوزها. ايه مفكرني رح غيرك، مشان هيك خايف. ايه ما تخاف، مش رح غيرك لأنك بالنسبة إلي مثل اللزقة الأمريكية. وانت كمان بالنسبة إلي مثل الدوش. دوش؟ ايه شري دوش، لأنه طاسة سخنة وطاسة باردة. إبراهيم ذكرتني. بشو؟ بتكون المي سخنت هلا ولازم اتحمم. تسمعي مني شيرين؟ شو؟ اللي مثلك انت لازم تتحمم بالبخار. ليه؟ لأنه إذا قربت على المي بتجرد. عم بدق الباب، قوم افتح. ايه بأمرك، ما تعيطي، بأمرك. يلا بسرعة. حاضر. نعم تفضل. أستاذ إبراهيم. أستاذ شو؟ إبراهيم. اسمي إبراهيم؟ ايه إبراهيم. تعال شوف اكتبها لشوف كيف اكتب. ألف ب ر ه ي م إبراهيم. هي ميم إبراهيم. ايه شو بدك هلا، شو بدك؟ معلمي الكوافير بعدني تقول للسيف. لك حبيبي احكي حرف حرف. شو معلمي الكوافير بعدني. فهمت فهمت، معلمك الشوفير بيعتك مشان لك الكوافير. انت مشان عندك كوافير؟ ايه. وليه ملبسك هذا تبع شو اسمه الشوفير؟ بعدني تقول للست انه دواء الصباغ مسموم، انت غسلت شعرها رح يهر. إذا غسل شعراتها طلع دواء الصبغ شو؟ دواء صبغة الشعر مسموم. مسموم؟ ايه. ممنونك أنا. بس تغسل رح يهر. إن شاء الله بهر، روح الله معك. تفضلتي يا ست؟ تفضلتي؟ هي دواء الصبغة طلع مسموم، على كل حال غسلتيه ولا ما غسلتيه حيهر. شمتين يعني شمتين. وحياتك شيرين زعلان زعلان. أكيد زعلان علي. لا شيرين زعلان على حالي، لأنه كل أصحابي من اليوم ورايح حيقولوا لي تجوزت كوجك. يا حلوي شعرك داري يرضى عليكي لا تنسي، يا حلوي شعرك داري يرضى عليكي لا تنسي، غار عليكي من نسمات حتى ما تتغلغل فيه. يا حلوي شعرك داري يرضى عليكي لا تنسي، غار عليكي من النسمات حتى ما تتغلغل فيه. يا حلوة. أيوة. غار عليكي من النسمات، من الهمسات، من البسمات، عخدودك شفت الوردات، شعرك كرمالي لبسي. أبغار عليكي من النسمات، من الهمسات، من البسمات، عخدودك شفت الوردات، شعرك كرمالي لبسي. غار عليكي من النسمات حتى ما تتغلغل فيه. مش معقول، مش معقول، مش عم بفهم شي يا عمي، حرف حرف واحد بس. يا الله. Bonsoir شريف. برهوم. شو يعني برهوم؟ عم دلعك شيرين. اكيد في شي مشوار تاني على السوق. شو لكان؟ بدي تشوف لي بالفنجان. يعني بدك تصفر لي. مش معقول يا ابراهيم، كل شيء عم بتقلي اياه عم بيزبط معي. بشرفي؟ ايه والله بالحرف بالحرف. كل شيء كل شيء بالحرف. مش معقول. ها ما دام فنجاني عم يزبط لهالدرجة تدفعي لي ببصر لك. ابراهيم شو؟ ما معي مصاري. خلص ما ببصر لك شيرين، ما ببصر لك. ولو ما ماشي حالك بوسه. طيب هاتي هاتي. لا بعدين بعدين، مش قدام الناس. هلا انت خوفانه من الناس ولا خوفانه من الصنصير يقص المشهد؟ معك حق. معي حق؟ طيب لك عايش تعملي حركات بقى ولو؟ لك ما دي عيب ولو؟ عم شو بتعملي حركات بس يكون الي غاية. بدك تشوف لي بالفنجان ولا شو؟ خلص بأمرك حبيبتي، ما تعيطي، خلص. خلصني. هيك كسرتي الازازات؟ خلوا ينكسروا، خلصني خلصني. طيب عدي عدي. الفنجان حلو هيدا؟ بختك مفقود، عقلك مفقود، امك تموت، قولي قولي ان شاء الله. قولي ان شاء الله. امك ان شاء الله يا رب. عم تدعي لي على امي؟ عم تدعي لي انت على امي؟ انا عم بدعي على حماتي، شو خصك انت؟ الو؟ يي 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 يي، فنجانك حلو كثير، كثير حلو. حاطة عينك على فستان شايفتيه بفيترينا وحتموتي لتشتريه. مزبوط مزبوط. يا والله لو بتموتي عن جد ما حخليك تشتريه. يا حبيبتي شو ليه؟ إذا هون بالفنجان طلع حقه شي 3500، قديش حيكون حقه عند البياع؟ طب كمل كمل. في يي يي شو فيها شو فيها؟ ليك هاي المدعبلة مثل الفنجانة، شايفتيها؟ ايه ايه. بتشبه الدبابة، شايفتيها؟ ايه ايه. شايفتيها اللي بتشبه الدبابة هاي، بتكرهي كثير. بتحكي عليك دايما هي. ايه بلاها، لعب غير ابراهيم. طيب شو بدي اعمل لك اذا امك طالعة بالفنجان؟ الو؟ كمل كمل. ليكي هيدا كثير حلو الخبر. في شاب يعني مش طويل ومش قصير بحبك. كيف شكله؟ شكله مهيوب، هو مهيوب كثير، وامه بتشوفه ملك جمال المنطقة. اشقر؟ اشقر ولا اسمر؟ شو؟ اشقر ولا اسمر؟ وشو اشقر ولا اسمر؟ شو ما بتعرفي شو؟ بقول لك حنطاوي، هو حنطاوي. يي يي عرفته عرفته. لك حنطاوي واول حرف من اسمه بوب. شرفه يا الله، لك عرفته عرفته. مين؟ له شوارب؟ له شو؟ ما بيحب الشوارب هو. عرفته. مين؟ عرفته. مين؟ ابن جيراننا. ابن جيراننا؟ ما بس ما تغار ابراهيم، عمره بس سنتين. سنتين. سنتين وله شوارب؟ شهوة شهوة. شو امك محمي اعطوني حنا؟ خطرنا على بالك، خطرنا يا هوا، مالنا ومالك احنا يا هوا، الشاهد عينينا طيفك يا هوا. على بالك معنا عن أسرارك أخبار وعجائب، قالوا يا منارك نوعت حبايب. معنا عن أسرارك أخبار وعجائب، قالوا يا منارك نوعت حبايب. قولوا يا نشامة من أول علامة، قولوا يا نشامة من أول علامة، بكتاب الهوى بكتاب الهوى. خطرنا على بالك، خطرنا يا هوى، ابراهيم. Oui. انت كمان صرت تحكي فرنسي؟ Oui. انا زعلانة منك كثير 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 كثير. ليه chérie ليه؟ الهيئة اللي بيتجوز ما بيقعد يعرف، بينسى الحب. انا نسيت الحب؟ وبينسى الغزل كمان. هلا انا نسيت غزلك؟ من 8 سنين. 8. شو بدي اعمل لك اذا الدنيا حرب؟ طيب شو فيها؟ غزلني شوي. هلا؟ ايه قل لي كم كلمة حب هيك حلوين. طيب شعرك مثل اكياس الرمل، جبهتك جبهة قتال، عيونك مدفع 175، خدودك أرض محايدة، مناخيرك راجمة صواريخ، تمك مخزن ذخيرة، صوتك TNT. شو هيدا؟ شو هيدا؟ الغزل ماشي مع الأيام حبيبتي، شو بك؟ هيدا غزل حربي. طيب شو بدك لكن؟ بدي غزل عاطفي. غزل عاطفي. انت أجمل حاجز بعمري، حبك وحده خطفني وصفاني. نعم. أنا ساكن بقلبك مهجر. إيه أنا يوم اللي تجوزتك سكروا المحاور. أهلي وأهلك شو بهم؟ بيلونا أسرى. أبوك شو بو؟ من مخلفات الحرب. أمك شو بها؟ دبابة نص مجنزرة. بخاطرك. لوين؟ أنا رايحة عند بيت أهلي، ولما بتتعلم تغازل تبقى ابعت وراي. يعني زعلتي؟ إيه نعم، لأنه كلماتك مثل القصف العشوائي. لحظة chérie، بشرفي إذا بتروحي على بيت أهلك ما بترجعي على البيت إلا إلا بشو؟ إلا بلجنة أمنية ولجنة وفاق.